يا الله يا الله يا رب ارزقنا بشبكة يكون double. يا الله. صياد السمك اللي بالنية النية كبيرة خليها بدونية يا صياد السمك. يا رب ليش ما تلقى؟ ايه السلام عليكم. سلام. هم انت؟ ايه ايش بيك؟ استغفر الله والتوبة عليك. شو تريد؟ شو تريد ذب شوس؟ شوس هذا الشط كله وروح ذب هناك، روح ذب هناك، الا هنا؟ ما كضيت سمكة؟ لا شو عليك انت؟ كضيت ما كضيت شو عليك انت؟ روح ذب هناك ما يصير، روح ذب هناك. شو الصيد؟ اليوم يعني الا ببكاني الا يمي مات عجينه مات. مات ما جيت فقرك جاب علينا ابو الله انه ابو جاني. انا ارزقك. ترزقني؟ انت ترزقني عم انت انا شفت بعيني ويسولفون عليك سوالف يقولون ماكو. انت ترزق؟ هاك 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 بتاتن هاك هاك عجينه. والله ايه يلا خوش يلا خوش. ذب روح ذب هناك، لا ذب يمي، ذب هناك، ذب لي غاد. ايه ذب لي غاد. ايش عليك؟ يلا خوب انت حتى السمك ماكو، السمك راح والله فقر بس جيتني عدم الساعة شوي كانت اكو يمكن سمكتين هيك. انا مخوفهن؟ يلا تخوفني، انت مو تخوفني، انت تفقرهن. روح هسه روح هناك ذب الا هنا يمي حتى السمك ماكو، راح السمك راح. ما سيدي ان شاء الله ما سيدي. سمكة؟ راحت. هو انت بركة الله تجيني شو كله عليك. هالقد. اي هالقد شافاها هو، هي بالماء شفتها؟ انت فقر ما تصير. يا صياد السمك. يا الله سمك. شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي من وراك انت فقر، انت فقر، بعد طلعت؟ حتى سمكة ماكو. صاد ايوه شو تسوي تقلع؟ لو شوي. يا تقلع يا شوي تعال. لا انا موت بعد لا تجي وراي، احسن لك هيك مو تلحقني بعد وين ما اموتك. وين ما تروح الحقك يا صياد السمك خذ لي بنيه. ماكو الحقك الحقك.